Okay guys، so مثل ما شفتوا فاجأت مصطفى بالتليفون الجديد، وحابة احكي لكم من وين جبت التليفون ومن وين تليفوني غيرت لونه. By the way غيرت لونه، رح احط لكم بالستوريات الجاي لاي لون غيرته. وتليفون لين ال pink، كل هدول طبعا من عند طوكيو فونز. حرفيا وصيت التليفون امبارح، sorry، وصيته قبل امبارح، وصلني امبارح، يعني بيوم واحد كان التليفون جاهز وكله تمام. اما تليفوني ب5 ساعات كان موجود معي. كان لون تليفوني ذهبي، غيرته للون ال maroon او الخمري، فراح تشوفوا بالستوريات الجاي. بدي تشوفوا كمان شو في عندهم الوان. عندهم الوان كتير حلوه، عندهم اصفر، اخضر، pink، ولوني وبني، وفي كتير الوان. By the way رح احط لكم اياهم كلهم، رح تشوفوهم. التليفونات كتير حلوه، والتليفون بيجيكم عادي مثل الايفون الطبيعي، بس اللون مختلف او لون مميز يميزكم عن كل الناس، ما اي حدا عنده هذا اللون. فبس رح تلاقوا حسابهم هون، فيكم تدخلوا وتعملوا لهم follow وتعرفوا details اكثر بالنسبه للاسعار، للتوصيل، وباقي الاشياء. فبس، thank you.